الحمد لله. شوف، هذه المباراة كما يقولوا مباراة تاع قلبنا دول الجمهور تاعنا، وين الجمهور اللي خيبنا الظن تاعه في المباراة تاع وهران، واليوم وصلنا قدامنا لهنا ما طقناش نخيبوا، والحمد لله هذه النقطة نهدوها الجمهور تاعنا.